هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ طمنوني عليكم. طبعا اليوم راح اسوي كيكة بالبرتقال. احتاج 3 بيض، شوفوا، احتاج نص كوب زيت وكوب شكر و3/4 الكوب برتقال، طبعا ظرف واحد من الفانيلا وظرفين بيكنج باودر وطحين وحليب. هسه راح اخلط البيض وراح اخلط الشكر. شوفوا بنات، هسه انا دا اخلطه من يصير القوام مالته هيك يفعل بياض، يلا تبوكوه حتى تصير عندكم الكيكه بيضه. كوب الحليب وراح اخلطه. شوفوا بنات، انا ضفت لها هسه شويه هيل هم للطعم، وهسه راح اخلي الطحين واخلي البيكنج باودر اخر شي. هسه بنات شوفوا، خليت انا الطحين، شوفوا، بس هسه شوية صارت ثخينة عندي، راح اخلي لها بعد حليب شوية. طبعا انا استعمل هذا الطحين، شوفوا طحين الفاخر، هاي نوعيته تخبل. شوفوا بنات، هسه راح اضيف شوية حليب، شوية مو هواي، راح اخلط، واخر شي راح اضيف بيكنج باودر. طبعا اخلي ظرفين. هسه صار القوام، شوفوا مالتها كلش حلو. هسه راح اخليها بالقالب وادخلها للفرن على درجة حرارة 180 نص ساعة ان شاء الله، ونرجع نشوفها. هسه الكيكة شوفوا شلون صارت كلش هشة اسفنجية، شوفوا ما اوصف لكم الطعم مالتها، كلش طيب. هسه بنات وصلت الى نهاية الفيديو، اتمنى استمتعتوا وياي بالفيديو واستفاديتوا منه. لا تنسوني باللايك والاشتراك وتفعلون الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد. مع السلامة.